Bonjour, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur la compréhension qui est la suite de la série Comment réviser efficacement. La fois passée, on a la pré-révision liée à l'organisation et la révision proprement dite. On a surtout la to-do list how is it important ou bien le can suivre كيما راهي à la fin غادي نلقوا بلي la révision تاعنا elle est trop efficace. Donc واحدة من les phases اللي غادي نتبعوهم في هذيك to-do list هي la compréhension. Of course, si vous n'avez pas vu la vidéo précédente, vous devez la voir. Au début, il faut نهضروا على la notion اللي هي le cours كيفاش نعرفوا حياتنا خاصني 50% نكون فاهمته 50% نكون حافظته سما la compréhension خاصها تدي 50% et la mémorisation 50%. Le problème تاع la majorité تاعنا soit نفهموا le cours تاعنا غاية يعني نولو هكا نولي نقول بصح راني فاهماته وما نروحش هذيك لا فاز زوجه اللي هي لا ميموريزاسيون ما نروحش نحفظه باسكو لا ميموريزاسيون لي سوفون دولوروز ما نبغوهاش سي نورمال. الحاجه الزوجه سوا ديريكتومون نروح نحفظ لو كور بلا ما نفهمه. في لي دو كا لو كور ني با ميتريزي خاص لي دو فاز نديرهم. So, soyez patient, je sais ce n'est pas facile, it's so painful, it's so hard, mais à la fin, Inch'Allah, هادو كاع التعب هذا غادي يردنا des médecins compétents et c'est ça le but. So, let's move to comment puis-je comprendre le cours. La première étape vers la compréhension هي connaître l'utilité du cours. Le but à قرايتنا هي qu'on soit capable de diagnostiquer et traiter une pathologie. هذا هو le but à قرايتنا بلي à la fin soit كنت première année soit كنت troisième année soit كنت interne في la fin بلي بهذه قرايتي غادي diagnostiquer une maladie وغادي traiter une maladie. Donc si كنت في système modulaire دونك قرايتي اصلا لي كور تاعنا هما غادي يكونوا دي باثولوجي هنا غادي تسهل عليا الخدمه. لي كور هو بلي هاد الباثولوجي نهار اللي يجيني باسيون عنده هاد الباثولوجي نعرف ندياغنوستيكيها ونعرف نتريتيها. دونك الاولى جيماجين بلي جا عندي ان باسيون هذا وهاد الباسيون غادي باش غادي يجيب دي سين كلينيك صح هو جاب هذوك لي سين كلينيك. دونك انا شا غادي ندير موراها غادي ندير ليكزامان كلينيك. دونك كي درت ليكزامان كلينيك شكيت بلي عنده هاد لا باثولوجي كيما شكيت بلي عنده هذوك لي باثولوجي اللي غادي نسيبهم في هذيك بارتي دياغنوستيك ديفيرونسييل. ابري لي كاع شكيت في هادو كيفاش غادي نفصل بيناتهم اللي هو لي زيكزامان كومبليمونتير. كي ندير لي زيكزامان كومبليمونتير غادي نتاكد بلي عنده هاد لا باثولوجي. جيماجين بلي سقساني هو قال لي هذه شمالتها هاد الباثولوجي دونك غادي نفهمها له سما غادي نروح البارتي تاع ديفينيسيون اي على فان غادي نعطيه ان تريتمون. دونك هكا انا وحده من الناس اللي ما نخدمش بالستركتور تاع الكور تاع البوليكوب كيما يعطوها لنا نبدلها بهذه الطريقه ندير باللي الاولى سين كلينيك ومن بعد اكزامان كلينيك ومن بعد اكزامان كومبليمون بلوتو الاولى دياغنوستيك ديفيرونسييل ومن بعد اكزامان لي زيكزامان كومبليمونتير من بعد ديفينيسيون اي على فان لو تريتمون. وهكا نولي نشوف ليتيليتي ولا بلي لو كور il est utile ولو كور هذا غادي نتحققه من بعد في لو باركور تاعي وهكا غادي نسي اكثر باش نفهمه. pour les étudiants اللي غادي يكونوا في البري كلينيك دونك انا عارفين بلي بري كلينيك ce sont des bases ce sont des informations basiques ولا ان باغاج اللي خاصها يكون عندي باش من بعد ما نبانش في لا كومبريونسيون كي نولي في لي باثولوجي. دونك انا كي نقعد نقرا في هذوك لي كور ما خليهمش هكا ناشفين جافين باسكو كي يكونوا ناشفين هكا ما غاديش نفهمهم وما غاديش نعرف علاه راني نقرا فيهم اصلا. دونك نزيد لهم هذيك الايبيس هكا زياده اللي هي نعرف لا مينين ولا نعرف ليوتيليتي تاعهم. دونك كيفاش نعرف ليوتيليتي تاعهم باغ اكزومبل الا كنت نقرا فيزيولوجي تاع كاش غلوند اندوكرينيان اي نعرف على الاقل نعرف باللي هذه فاش غادي نسحقها باسكو من بعد غادي يكونوا كاينين دي باثولوجي تكون فيهم هاد الهرمون سوا طالعه بزاف سوا هاوده بزاف. دونك الا كان طالعه بزاف غادي تعطيني دي سين سوا كانت هاوده بزاف غادي تعطيني دي سين او ما نعرف هذه بلي من بعد انا هادو نعرف غادي الفونكسيون تاع هاد الهرمون نستحقاهم باش نخرج لي سين تاع لي سين باثولوجيك. الا كنت نحفظ في لي فونكسيون تاع لا موال ايبينيير نعرف بلي لو بروبليم بعدا هي غادي تصرا اون ليزيون سي سور غادي تصرا اون ليزيون في لا موال كاين دي مالاد غادي تكون عندهم هاد لا ليزيون. شنو البروبليم اللي غادي يكون عندهم سي كو هاد لي فونكسيون اللي انا نحفظ فيهم في البري كلينيك غادي يكونوا التيري يولي عندهم هذوك لي سين وتجيني سهله باش نخرج لي سين من بعدا. La deuxième des choses, toujours garder à l'esprit
que le but تاع الفاز اللي هي la compréhension هي c'est que à la fin من ندير كوا في هذيك تو دو ليست بلي راني فاهم لو كور هي c'est que يجي اي واحد ما يعرفش كاع الميديسين نقدم فهمه لو كور ونبسط له هذوك لي انفورماسيون ويفهمني بلا بروبليم. دونك ماشي شرط واحد يكون كيفي في لو ميم نيفو ونفهمه، نو ديك واحد ما يعرفش كاع الميديسين ونفهمه، هنا نعرف روحي بلاني فاهم غايه. دونك من اي بنادم نقدر فهمه سيتادير لا لونغ مانتيريس با، ما تهمنيش لا لونغ راني فاهم بها، ميم سي نطيق نفهمه بالدارجه بالعربيه بالفرنسي انجلي شينويه اي لونغ نقدر نفهم بها سي بون. دونك هنايا راني فاهم لو كور ونقدر نباسي ليتاب سويفونت. Le troisième point, on a observé les sources de compréhension, assister au cours. Il a contrôlé nous a des profs يفهموا غاية, ça c'est génial. Donc concentrez-vous, suivez avec lui. On a j'ouvre une petite parenthèse, il a tout un prof يفهم غاية ونسمح ask and ask. ما تحشموش ما تخافوش سقسوا كيما تبغوا, prenez l'initiative وسقسوا هذوك لي كيسيون اللي ما فهمتوش ولا اون بارتي ما فهمتوهاش, باسكو اون بتيت كيسيون هكا صغيره من بعد تنقص عليكم خدمه كبيره, غادي تنقص عليكم اون ريشيرش تاع نص ساعه نتوما تحوسوا على اون انفورماسيون صغيره هكا وغاديو بزاف تاع لي زيفور باش اون انفورماسيون تلقوها واجده, يسوفي جوست سقسيتوه ليها. Assistit ou ما فهمت ولا ما assistit, هنا on passe vers le quatrième point اللي هي l'auto-formation. Donc على بالنا بلي الانسان يفهم بالاوديو فيزوال كتما اللي يفهم بحاجه écrite. Commencez par voir les vidéos et là le problème parce que le contenu français est trop rare. Donc il a لقيت un contenu français شباب هنا c'est super bien, il a ما لقيتش معليش. Le but قلنا هي c'est de comprendre. Donc نفهم اي langue ما تهمنيش. Donc cherchez les autres langues normal. Moi personnellement ما نروحش نحوس كاع بالفرنسي هي الاولى, نحوس سوا انجلي سوا عرب. الا ما لقيتش هادو نروح وراح نعاود نشوف فرنسي اسكو كاين ولا لا. دونك هذيك ليطاب تاع الاولى تاع chercher en français نزابيها directement. مين نقول بلي chercher en arabe ماشي معناتها غادي تلقوا les termes médicaux en arabe, لا les termes médicaux غادي يكونوا soit en français كيما IMS نشرحوا بالدارجه نورمال, مي لي تيرم بيان سور ميديكو غادي يقولوا بالفرنسي. وكاين دي شان اللي تاع لي زيجيبسيان سورتو تلقوا بلي يفهموا غايه لي تيرم ميديكو يقولوهم اون انجلي ولا كومبريهنسيون تاع ولا ليكسبليكاسيون غادي تكون بالدارجه تاعهم. هنا جو فو دون اون استوس gratuite, كتبوا الموديول اللي راكم دايرينه باغ اكزومبل انا باس هما يقولها باثولوجي, كتبوا باثولوجي شرح حداها بالعربيه شرح, غادي تلقوا بزاف تاع لي فيديو شابين اللي هما تاع مصريين اللي يشرحوا غايه كيما قلت لكم لي تيرم ميديكو غادي يكونوا اون انجلي وليكسبليكاسيون غادي تكون بالعربيه. كي غادي ندير ريسيرش تاعي غادي نلقى بزاف تاع لي فيديو. qu'est-ce que je choisis? Pour moi, choisissez les vidéos les plus longues, les 40 minutes حتى 1h30 حتى 2h, parce que هنايا غادي تكونوا سور بلي فيهم كاع لي ديتاي وما غاديش تنغبنوا من بعدا باش كل بارتي تولوا تحوسوا لها ليكسبليكاسيون وحدها. تلقاو بلي لا بلوبار هادو اللي يكونوا طوال غتلقاو فيهم كاع لي ديتاي ويفهموكوش بلا فيزيوبات بالتريتمون بالاكزامان ولا غير نص لو كور. ليسونسيال سي فري لو طون غادي تضيعوا بزاف, بصح لي فور غادي يكون ناقص, نتوما غادي غير تتفرجوا بزاف. غادي تقولي بصح انا ما نصبرش على 2 ولا ما نصبرش على 1h30, نورمال قطعوا هذيك لا فيديو كل خطره تفرجوا اون بارتي, ماشي كل خطره مثلا كل يوم في النهار, قسموا شحال من خطره. وبيان سور العلم يؤخذ بالصبر, يفو تدخل باسيون كيفاش نقدروا نصبروا ولا نتفرجوا دي فيديو دو روتين على لايف ستايل فور جيرلز هكا يتفرجوا تاع لايف ستايل وكاع 1h معليش, لي غارسون يتفرجوا ماتش في 1h30, وبعد كي تجي فيكو اللي غادي فريمون تحققوا في الباركور تاعنا ما نصبروش عليه. سي ما لقيتش اون فيديو كومبليت وفيها لي ديتاي وكاع معليش نشوف دي بتيت فيديو. هنايا صايتولو في هذيك المرحله اللي كاع يبغوها الناس, لي فيديو اللي فيهم 10 مينوت 5 مينوت وكاع. جينيرالمون غادي تلقاو تاع لا ديفينيسيون بزاف, تلقاو تاع تريتمون بالك, المهم ما تلقاوش كلش كاع لي بارتي تلقاوهم, سو غادي يبقاو اوتر بارتي اللي ما عادش نفهموهم بلي فيديو. وهنا اون باس فيغ لو 5e بوين اللي هي chercher l'explication في des sources écrites. هنايا donc vous pouvez utiliser des livres اللي يكونوا détaillés,
تقدروا تشوفوا des cours تاع les autres facultés اللي يكونوا plus détaillés. Les résumés ما نبغيهمش بزاف. Les résumés ملاح في la mémorisation غير باش تعقلوا la structure du cours etc. بصح في la compréhension surtout ما غاديش تلقاو les détails فيهم, donc ما غاديش يعاونونا في هاد l'étape. هي ثاني نقول لكم نفس الحاجه, هي باللي ماشي شرط تشوفوا غير دي سورس فرونسيز, دونك تقدروا تشوفوا دي سورس اون انجلي. بون هنا ما كاينش بالعربيه جو بونس, بصح اون انجلي تلقاو بزاف. ومن بعد ان شاء الله غادي جو في بارطاجي افيك دي سيت et des chaînes YouTube qui va vous aider. Si vous ne suivez pas sur Facebook et Instagram, do it, parce que غادي نبارطاجي معكم quelques chaînes et quelques sources, quelques liens, quelques livres اللي نشوفهم باللي يهضروا بزاف على الديتاي. Concernant à la fin de la vidéo, j'espère que tout était clair. N'oubliez pas d'aimer la vidéo, de nous laisser un commentaire and share it with your friends. Bye bye.